نتنياهو عنده تخبط غير مسبوق وخناقات كبيرة بتحدث مش بس جوه حكومة الحرب ولا جوه الكابينيت، ده بين الجنود والقادة وجنود إسرائيليين بيطلعوا لأول مرة يهاجموا قيادتهم ويكذبوا اللي بيقولوه والدنيا بايظة تماما سيادتك. ده جندي مجرد مثال اسمه متان فيزيل، طلع يهاجم القائد في الوحدة 162 ويقول لك ده كذاب. بشتك בתוך רצועת עזה, דוגמה, חוויה אישית שלי, שאני שומע אותה באופן אישי ורשת הקשר, במרחב שאנחנו נמצאים בו. זאת הסיטואציה, הצבא מספר סיפורים גדולים בתקשורת, ודובר צהל עולה יום יום, ומספר לעם ישראל מה קורה בתוך הרצועה. בפועל המצב קצת שונה, שמעתי יום אחד אנחנו יושבים באחד המוצבים של חמאס, אחרי פשיטה מורכבת שכבשנו וגם היו בפצועים, אנחנו יושבים באחד המשרדים של חמאס, באחד המוצבים. בתוך אנחנו יודעים שיש עלינו איומים, אנחנו מפחדים לצאת מהאיתור בגלל שאנחנו יודעים שיש איומים מסביב, אז ממעטים יציאות, כמה שפחות יציאות, שלא יראו עלינו נונטט, שלא יפגעו בנו עם צלף, ואנחנו עם רדיו קטן כזה מקשיבים לחדשות. אנחנו בחדשות שומעים את מפקד האוגדה שלנו, אני הייתי באוגדה 162, מפקד האוגדה שלנו אומר שאנחנו מאוד קרובים לשליטה מבצעית. אני בשטח מפחד לצאת מהאיתור, ומפקד האוגדה שלי אומר שאני... תסביר מה זה איתור. هلك ابن اللذينة نفتح الراديو الصغير واحنا بنتبول على روحنا داخل المبنى مرعوبين من حماس مش قادرين نطلع راسنا قناصة ومحوطيننا من كل حتة، نفتح الراديو نلاقي قائد الكتيبة الكذاب، قائد الكتيبة 162 يقول لك بنحقق انتصارات، ده احنا مش قادرين نطلع صباعنا، ده احنا بنتبول على روحنا داخل المبنى محاصرين وبنموت، والقائد طالع يقول احنا مسيطرين ومش عارف ايه. هذا كذب بواح. ده جند اهو بنص كلمات فضل الله، يعني ترجمه عنب العنب. قال لك احنا كنا خايفين نطلع لحسن نموت ومحاصرين. اللي بيقوله الجيش واللي بيقوله القاده والضباط عكس اللي بيحصل على الارض تماما. اسمع. ايتور زي مبنى مسرادين של חמאס שבשפה הצבאית נקרא ايتور. אנחנו יושבים בו אחרי שפשטנו על המוצב, מצאנו בו אמל"ח רב, פצצות מרגמה שהיו מכוונות לעבר ישראל, עוד מחסנים של חבלה ושל מטענים, עוד מכונות חריטה של ייצור של דלתות, ייצור של אמצעים של מנהור וכולי. אנחנו מחכים שם ואנחנו שומעים ברדיו הקטן שלנו את מה שתיארתי. قالك في فجوة كبيرة جدا سعادتك، أكبر من يكون نيزك ضرب الأرض، بين التصريحات بتاعت الجيش والمتحدثين باسمه والقادة وبين وضعنا المنيل بستين نيلة على الأرض. عشان كده زي ما بقول لحضرتك إنه من أكبر المعارك اللي خاضها جيش الاحتلال وإعلامه ومن خلفهم الإعلام الغربي هي محاولة طمس تلك الحقيقة، ودي المعادلة الصعبة جدا اللي واجهوها في محكمة العدل. إسرائيل لعقود تعمل اللي هي عايزاه بلا خوف من حساب، بتصطاد الصحفيين، شيرين ابو عقله. مش امريكا نفتح تحقيق، ده يعني مثال من ضمن 30,000 مثال بزراميط. ولا اي حاجه اللي بتعمله اسرائيل بتعمله مفيش حساب، فتعودوا ان هم بمنتهى البجاح، فالبجاحه دي اتمسكت عليهم في محكمه العدل. شفت الراجل اسمه يائير المصري اللي جبناه يوم الاثنين اللي قال لك في حوادث سير هتحصل في لاهاي لبعض المشاركين في البتاع، التويته اتحولت لمحكمه العدل والراجل كتب تويته يقول لك انا ما كنتش اقصد واتحسبت غلط وانا بتاع وانا بقول وانا بحذر وقصه ورا ليه؟ انهم متعودين انه لا حساب في هذا العالم اللي مكسور فيه الميزان، وهذا حقيقه في ظل وجود هذا الكيان كقاعده عسكريه امريكيه وشوكه في ظهرنا عشان ما نرفعش راسنا وعشان مصر التاطي ده الاساس، فالمنطقه كلها زي ما انت شايف كده. زي ما انت شايف كده الا من رحم ربك يعني. فده اللي بيحصل. الراجل اللي هم مش متعودين على الحساب. متعودين على الاكاذيب ولو يعنق الحقائق وتصدير تلك الاكاذيب، وحقيقه اول حاجه عملوها في طفال الاقصى كميه اكاذيب كبيره جدا تسقطت واحده
تلو الاخرى. والاول مره بقى المعلومه اللي باكدها منذ الاسبوع الاول للطوفان انه الاول مره السرديه الفلسطينيه والروايه الفلسطينيه بتنتصر فعليا، بتنتصر عالميا، وهذا لو تعلمون شيء رائع. طيب، من المشاكل الثانيه اللي بيواجهها نتنياهو في خطته بتاعت محور احتلال محور فيلادلفيا، نتنياهو مصر ان الحرب تستمر لانه خايف على رقبته بعد ما تخلص الحرب، كلنا عارفين كده. لكن في ازمه خطيره ايضا بيعيشها جيش الاحتلال، وهي الاعداد الرهيبه من المصابين واللي تعجزوا وقطع الاطراف والعمى، وانه مين اللي هيشتغل؟ يعني في كارثه، القوه العامله لجيش الاحتلال للكيان بتنهار. الجنود دول كلهم اغلبهم ان لم يكن كلهم عندهم وظائف مدنيه، تعرف كل واحد بدبل فيس في اسرائيل، مدني وجندي، راجل او ست، فبيخدموا في الجيش الاسرائيلي فتره ومفروض راجعين وظائفهم. لينات غرطمان دي بتشغل ايه بقى؟ نائبه قسم التاهيل الصحي ومنسقه وزاره الامن. طلعت للمره الثالثه على الاقل في هذا البرنامج اللي جايب لك يعني اعترافات من هذه النوعيه، قالت احنا في كارثه في موضوع العماله المصابه ده. احنا مش هنلاقي ناس تشتغل. אנחנו נערכים ככל יכולתנו להגדיל את מערך הספקים והתוכניות. צריך עוד כוח אדם מקצועי שיטפל בכל הפצועים שיכנסו למערכת. זו הפעם הראשונה שמדינת ישראל תצטרך להתמודד עם מספר גדול כל כך של פצועי צהל בגוף ובנפש, לצד אזרחים רבים כל כך שנפגעו גם הם. ده من الحاجات انا جبت لك قبل كده جنرال قال لهم انا مسؤول شخصيا بفتح اربع مراكز تاهيل صحي اللي فقدوا اطرافهم، انا بفتحهم دلوقتي، ده غير المراكز اللي موجوده اصلا. عندهم كارثه كبيره كبيره جدا يا جماعه. هذا الكيان عباره عن اكذوبه، كان اكبر من يروج تلك الاكذوبه هي الحكومات العربيه. القوات العربية اللي الأمريكان فضحوهم في أكتر من مذكرات، قال لك عمر الزعماء العرب يطلعوا يتنطنوا بره يقول لك فلسطين، عمر ما واحد قعد معانا كلمنا على فلسطين في الظلم. اللي ساهم في إنه تحويل هذا الكيان لشيء مخيف ومرعب، وإن إحنا مش قده، وإن بقهم بيطلع نار، وإنه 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 تلك الحكومات العربية البائسة التي ما وجدت إلا لحماية إسرائيل. مش عيد القصة دي ألف مرة، مش عيد القصة دي. لم تولد تلك الحكومات ولم يحصل هذا التقسيم في المنطقة إلا لوجود إسرائيل بعد سقوط الخلافة والحرب العالمية. ما فيش أي حاجة، كل منطقة تحط عليها راعي عشان يرعى عاملونا كأغنام بس، والعسكر أحاطوا بإسرائيل من كل جانب. تخيل أنت الحكومات الغربية وأمريكا على رأسهم دعمت كل الانقلابات العسكرية، رغم ان اي منطق يقولك ايه بداهتا ازاي تدعم عسكر وبعدين، لان دول هم الحصن الحصين والامان الحقيقي لاسرائيل. شوف سوريا تحتفظ بحق الرد بقى لها 60 سنة. بشار اسرائيل بتغتصبه في اليوم مرتين ويبقى مستني المرة الثالثة بس هم ما بيلحقوش. شيء مخيف يعني. لا احنا ما بنغتصبش، بس عشان تبقى متخيل، احنا برضانا، احنا برضانا، احنا بنتكلم على اللي يغتصب. شوف يائير المصري اللي بقولك عليه، بص التويتر اللي عرضناها يوم الاثنين، اتوقع ان تقع مائير انا اسف، مائير المصري، مصري قلنا ده لقب مش مصري هو ولا حاجة. قالك اتوقع ان تقع حوادث سير في لاهاي قضاء وقدر. خلاص؟ التويته دي انضمت من ضمن الوثائق في المحكمه. قال لك حينما لمحت بامكانيه وقوع حوادث في لاهاي في تغريده سابقه قمت بحذفها. اردت ان احذر من خطر تعرض الاطراف المعنيه بشكل عام لعمليات عنف بما في ذلك فريق الدفاع الاسرائيلي. لا يا راجل. رجاء تقبل اعتذاري لو ان كلامي لم يكن واضحا وفسره البعض على انه تهديد. لا والعياذ بالله، انت راجل، انت راجل محترم. على فكرة الحزب اللي فيه مائير المصري ده لسه طالب، ده استاذ علوم سياسية بالجامعة العبرية في القدس، استاذ علوم سياسية بالجامعة العبرية بالقدس، عضو اللجنة المركزية لحزب العمل
الإسرائيلي. حزب العمل ده بقى بيستعد لتقديم مقترح لسحب الثقة من نتنياهو وحكومته بسبب عجزهم يعني اللي مش محتاج أي يعني أي حد يفسره اللي موجود في غزة. فمندوبة وزارة الصحة اللي هي ليناد غرطمان نائب قسم التأهيل الصحي قالت لك احنا محتاجين ميزانيات ضخمة جدا عشان نقدر نأهل تلك الأعداد من المصابين للعودة للحياة مرة أخرى، وهذه كارثة لم تمر علينا منذ 48. אמנם משרד הביטחון עבר תהליך עצום בשנים האחרונות בהכרה ובליווי של נכי צה"ל, אבל עוד טרם המלחמה היה כאן מחסור אדיר במטפלים ובאנשי מקצוע במערכת השיקום. מחסור שהיה צריך להיות כבר מטופל. נדרש לתקציבים מאוד מאוד גדולים לטובת השיקום וכל מעטפת השיקומית של הפצועים האלה. נדרש להרחבת מתקנים, אם זה בתי הלוחם, בתים מאזנים, ובהחלט אנחנו נמצאים פה לפני אירוע גדול מאוד שאם אנחנו לא נערך אליו ועכשיו, אנחנו נמצא את עצמנו תוך מספר חודשים במשבר טיפולי גדול מאוד. وفي هذه الأثناء خبر عاجل جيش الاحتلال يعلن إصابة ضابط وجندي في سرية النخبة في جفعاني جنوب قطاع غزة. المتحدث باسم جيش الاحتلال أيضا في تصريح الآن: ليس بحوزتنا صورة استخباراتية كاملة عن وضع المختطفين في غزة. يا رحمك ما عندكش أي صورة، لو عندك يعني بصيص من الصورة كان أداك اختلف. الناس دول زي ما انت شايف حالتهم ومش هيشتغل، وكل مدى بتستمر فيها الحرب إسرائيل بتخسر أكتر وأكتر ماديا وفي قوتها العاملة وفي اقتصادها. في تخبط كبير الآن هكمل لك تفاصيله، لكن كان في مشهد مهم أيضا في الساعات الأخيرة بيحدث ويحدث الآن وأنا بكلم حضراتكم. صفقة جديدة ولكن مش في الأسر، مرة دي صفقة أدوية. بعد يوم 7 أكتوبر جيش الاحتلال قرر منع دخول الأدوية إنها تدخل غزة، وكلبهم في مصر طبعا بصم وساعدهم على ده في الحصار والأدوية، وبيستأذن ولاد خاله. أي حد لما يكون ولاد خاله كبار لازم يستأذنهم، لما يكون هو صغير يستأذن ولاد خاله وما فيش أي حاجة قبل ما يدخل أي حاجة. ففي نقص مخيف للأدوية في غزة زي ما في نقص في كل حاجة وفي المستشفيات وفي كل حاجة، حسبي الله ونعم الوكيل. وفي نفس الوقت أهالي الأسرة عارفين النقص ده، وفي ضغوط كبيرة من أهالي الأسرة اللي هو يعني انتوا منيلين بستين نيل، لا عارفين ترجعوا الأسرة، كل شوية يموت منهم حد، ومنعين الأدوية عن غزة، واهلنا اللي في الاسر دول بياخدوا علاج والعلاج ما بقاش موجود والناس دي ممكن تموت والبيضه عايزه بتاع تفاهم. زائد ان في مصابين فيهم من القصف الاسرائيلي اصيبوا من الاسر ومحتاجين اجهزه تنفس وحاجات مهمه جدا للعلاج القناه السبعة العبريه عن بن غفير: نتنياهو يرتكب أخطاء، وإذا توقفت الحرب الآن فلن تكون هناك حكومة. لا مفر، بن غفير برضو، عن بدء حرب حقيقية في الشمال مع لبنان، بن غفير حضر. لا مفر من بدء حرب حقيقية في الشمال مع لبنان. وفي خبر عاجل: سفينة تجارية مملوكة لشركة أمريكية من جديد تتعرض لهجوم في مناطق يسيطر عليها الحوثيون في اليمن. قال احنا ايه الـ تخيل، انا ما فهمتش ابعاد هذا القرار اقتصاديا. يعني مصر رفعت اسعار الفيزيتا بتاعت المرور في قناة السويس لتعويض الخسائر الرهيبة. طب ما انت حضرتك بترفع عليا الفيزيتا وانا اصلا ده انا داخل مستبيع، اللي معدي ده مستبيع وفي مرحله خطر جدا وبدفع تامين زياده جدا، طب ما انت بترفع عليا فيزا معدي من الرجاء راس الرجاء الصالح، وانت يعني اللي جايين لك دول انا ما فهمتش ابعاد القرار. لكن سفينه تجاريه مملوكه لامريكا تعرضت لهجوم من مناطق يسيطر عليها الحوثيون.
الهجوم، مسؤول أمريكي في تصريح رسمي، الهجوم أصاب السفينة ولا يمكننا الإفصاح عن السلاح المستخدم أو أي أضرار محتملة. ماما قالت لنا ما نقولكوش، ما نقولش لحد. طيب نرجع لصفقة الدواء. ففي ضغط على الجميع أنه الأدوية، ضغط على نتنياهو وعصابته، وحب نتنياهو برضو يستغل الحكاية كده زي شولتز كده اللي نزل مظاهرات في ألمانيا ضد المتطرفين، الحزب اللي كان أسهمه في السماء اللي عايز يمشي اللاجئين عشان إيه؟ قال المصلحة، مش اللاجئين، يمشي كل اللي مش ألمان، اللي ما لهمش أصول ألمان. فشولتز نزل المظاهرات دي اللي شعبته مش تحت الأرض، تحت الأرض بسبع طبقات. طيب فنتنياهو حب كمان يركب في اللقطة، المقاومة وافقت بس بشروط. نتنياهو الأول كان طالب إن قطر تبعت له صور للأسرة وهم بياخدوا العلاج. نتنياهو طلب من قطر إن تبعت له صور للأسرة وهم بياخدوا العلاج اللي هيدخلوه. ليه طلب صور وليه عايز يبعت الدواء؟ عشان يقدر يعرف مكان الأسرة ويحط في علب العلاج والأجهزة شرائح تجسس. وإسرائيل والكيان ده متطور جدا في الشرائح والشغل والتجسس، انت فاهم يعني، ده كل الحكومات العربية عايشة على قفاه، كل التجسس اللي علينا في المنطقة بناء على برنامج التجسس الإسرائيلي. خلاص؟ فيعني حاطين، وعلى فكرة كمية ناس حقيقة بشكرهم جدا بعتولنا على الواتساب، حذر يا جماعة بفضل الله الحمد لله هم واخدين بالهم تماما، عذروا من أجهزة التجسس، عايز يعرف مكان المقاومة. المقاومة رفضت واشترطت إن قطر هي اللي تبعت الأدوية مش إسرائيل ولا فرنسا، وإن كل علبة دواء يحتاجها واحد من الأسرى قدامها 1000 علبة دواء لغزة. بعض التفاصيل بيعلن عنها يوسف في إسرائيل الصحفي العبري اللي مذهول من تفاصيل الصفقة. اسمع. כל תרופה שתגיע לחטוף ישראלי, 1000 תרופות זהות או 1000 תרופות יגיעו לבתי החולים הפלסטינים, לחולים עזתים. זה אחד. שתיים, אומר, ישראל לא תוכל לפתח. כלומר, 135,000 תרופות, אנחנו, 135,000 תרופות, אנחנו צריכים לשלוח לאזה. זה בהנחה שחטוף מקבל רק סוג אחד. יש חטופים שמקבלים הרבה תרופות. יותר, אז במכפלות. הדבר השני, היוולע. هيئة البث العبرية تقول أن نتنياهو لم يبلغ وزير الدفاع بتفاصيل اتفاق إدخال الأدوية لقطاع غزة. ده قبل الهوى كده بنص ساعة. تخيل أنت، الانقسام يعني العنيف. يعني صفقة زي دي وزير الدفاع ما يعرفش عنها حاجة. ده هيئة البث العبرية. وخد بالك لما هيئة البث العبرية بتضيع ده، افهم ان في انقسام وضغوط كبيرة جدا، ضغوط كبيرة جدا من نتنياهو والتابعين ليه ان ما يتمش اذاعة هذا الكلام، وضغوط كبيرة جدا من وزير الدفاع ليتم اذاعة هذا الكلام للشعب. فتفهم ان الخناقة واصلة لمراحل، واللي بنشوفه ده ملامح ان في تقطيع هدوم وسنج ومطاوي في الخلفية كبيرة جدا. المقاومة ايضا اصرت ان اسرائيل لا تقوم بفحص الادوية اللي داخلة، عشان ما تركبش حاجة في الأدوية. الأدوية تجيبها قطر وتوصلها وما تتفتش. משמעותי לא פחות זה הסיפור של הפיקוח. כי ישראל לא תוכל לפקח על התרופות שנכנסות לרצועה, זה פעם ראשונה. כל הסיור הומניטרי שנכנס... ואם יכניסו קלט שני קרובים בתוך ה... כנראה שישראל פועלת מול קטר כדי להבין... אולי זה מה שחטופים יקבלו, קלט שני קרובים. על החטופים שיקבלו את הקלט. אני מניח שישראל במידה כזאת או אחרת תיאלץ לסמוך על הקטרים בסיפור הזה, שהקטר... قالك احنا مضطرين نسخ في قطر. لا مضطرين تخضع لشروط المقاومة. فوق انك تثق في قطر ما كانش عندك خيار. قال لك احنا وافقنا على هذه الشروط وبنود الصفقه. انا قبل ما اجيب لك التصريح بتاع المقاومه جبت لك الاعترافات من تلفزيون جيش الاحتلال عشان ما حدش يكون لي شوق بحاجه. الشروط لفدوك لا ما يخ بارجزين של התרופות لفي حماس وانا مבין שזה חלק מהעסקה בקיצור ده نخاز ويش עוד كل من الدوارين למשל هو אומר ده يخلق لاربعه بتي خوليم افشار للمود من ده اولاي شيش هم خوليم جام خطفين بתוך اربعه بتي خوليم عليه وגם هم متنين اتزه باود سيوا هومניטרי شي يכנס לרצואה עסקה מאוד מורכבת.
معقدة جدا فعلا، لأنه العدو ملوش أمان ومجرم وواصل لأقصى ولن يتورع عن فعل أي شيء. جنرال جيش الاحتلال اسمه أفيدو كلاهاني قالك المقاومة رفضت أن الأدوية لا تيجي من فرنسا ولا إسرائيل، قطر وقطر بس، لا فرنسا ولا إسرائيل. ومن عندي أنا أعوذ بالله العبد الفقير إلى الله أقول لحضرتك لا فرنسا ولا إسرائيل وللأسف ولا مصر. זה בוא ניקח לדוגמה את מה שקורה ממש בשעות האלה. יש שני מטוסים קטרים שאמורים להביא את התרופות עבור החטופים שלנו מצרפת לישראל. עכשיו, העובדה שמדובר בשני מטוסים זה רק אומר לנו גם בתוך כל העסקה הזאת שחמאס הולכים לקבל עוד ציוד, כן? לא צריך כל כך הרבה מטוסים בשביל להביא תרופות. אנחנו מצד אחד מרוויחים, החטופים יקבלו תרופות, הם יקבלו גם דרישת שלום מישראל, זה דבר שאני חושבת שגם חשוב להם לעמידה קדימה. מצד שני, אנחנו ממשיכים לחזק את חמאס. איפה אתה בתוך הדילמה הזאת? هي دوامة فعلا. البت المذيعة يعني قالت سؤال من أطول الأسئلة اللي سمعتها في الفترة الأخيرة. وأفيدو كلاهاني كان عنده صبر، قال لها دي مهزلة، مهزلة اللي بيحصل. هي بتحكي، هي طبعا بتخطرف من كتر الإذلال بلا أي قدر من بلغة. أنا جايب لك المقاومة قالت كده من أول لحظة، معايا تصريحات السيد موسى أبو مرزوق، لكن انا جايب لك ردود الافعال عليهم قبل ما اقول لك المقاومه قالت ايه، وان شروط المقاومه نفذت حرفيا، وان للاسف مصر استبعدت واتحطت في نفس الكفه زي فرنسا واسرائيل للاسف، للاسف. لكن اللي بيزمر ما بيخبيش دقنه، والسيسي مش مخبي دقنه، وما فيش كلب يتقي في المنطقه حتى اسرائيل اللي هو يعني اوريك عامله له ايه. قال لها الجنرال أفيدو كلاهاني، قال لها دي مهزلة، احنا ما سمحناش بدخول أدوية لأكثر 130 يوم، ولكننا في الآخر نتنياهو رضخ لتلك الشروط المهينة في تلك الصفقة. זה עצוב ומעליב כל השיטה הזו. אנחנו יכולים בחצי שעה לתת את כל התרופות לאנשים שלנו, לצלב האדום שכבר נמצא במקום, הוא הפך להיות כלי הסעה של החטופים, לצלב האדום שנמצא במקום. תראי, עולם שלם שקבע חוקי מלחמה ואומנת ג'נבה, את כל החוקים שנכתבו, וזה ארגון טרור קטן בכל העולם הגדול, עושה צחוק מכל העולם. אחד, שלא נותנים לראות את החטופים, דבר שמתחייב על פי החוק הבינלאומי. שניים, שלא נותנים לתת להם את התרופות כבר 103 ימים, לא מאשרים. שלוש, אנחנו גם לא יודעים עכשיו אם הם ייתנו להם את התרופות, יכול להיות שהם ייקחו את זה לעצמם או יזרקו את זה לפח הזבל, אני לא יודע. אנחנו לא יודעים, כי אנחנו... שוף אל-בגחה. שוף אל-מגחה. شفت البجاحة بتاع فيدو كلاهاني؟ قالك لا شروط العالم، في شروط في الحرب، والمؤسسات الدولية والمؤسسات الإغاثية لها شروط، وجماعة حماس الصغيرة جدا دست على كل ده حقيقة، ولم يلتزموا بشروط الحرب، ومش معرفين فين المخطوفين، المفروض من حقنا نعرف. وانت حقيقة يعني السؤال المنطقي، ايه من شروط الحرب التزمت بيه عشان عايز حماس تلتزم بتلك الشروط؟ في ايه من الانسانية والحيوانية حتى التزمت بيها؟ لكن على الجانب الاخر، بص القهر والدل، قالك العالم كله سابنا، احنا مش هنعرف نشوف الاسرى بياخدوا الادوية، حماس رفضت، شوف الناس منعين عنهم الادوية وبيعملوا فينا كده. جنرال الندامة.
איך אותו בן אדם שאנחנו מצפים לו שיקבל את התרופה, וזה לא נראה כמובן, אז יש, והעולם עצמו עוצם עיניים ולפעמים גם אומר לעצמו כמה מסכנים הם פלסטינים, יש פה נאצים ביותר גרוע מנאצים בהתנהגות שלהם, וכל העולם רוקד לפי החליל שלהם, וגם כאלה שמתומכים בהם יש בעולם. אנחנו צריכים להבין, אם אין אני למי לי, אם מדינת ישראל לא תעשה כמה שהיא צריכה, היא לא תהיה כאן. כן. היא לא תהיה כאן. ואנחנו או הם. ده اللي بقول لحضرتك عليه, انه لأول مرة السردية الفلسطينية بتسود في العالم, رغم ان العالم لم يتحالف بهذا الشكل وراء الكيان, ولم يسقط كل الاقنعة بهذا الشكل خلف الكيان على مدى التاريخ. دايما كان بيبقى لابس قناع, 67 كان لابس قناع, 56 و 48, وقال ايه المؤسسات الدولية والامم المتحدة واصل القرار واصل البتاع, ولكن هذه المرة كان سافرا بلا اي قناع, ورغم كل تلك المساندة غير المسبوقة, السردية والرواية الفلسطينية نتيجة الإجرام الأمريكي الإسرائيلي الفرنسي الألماني الإنجليزي المشترك, السردية الفلسطينية هي بتسود العالم. صحفي العبري سلمان مسودة قال لك احنا اضطرينا نقبل بالصفقة لان في أدوية سكر خلصت وحاجات لازم تتاخد, والناس الأسرى بتوعنا هيموتوا من غيرها. סוף סוף ייכנסו בימים הקרובים תרופות לחטופים בעזה. אנחנו מדברים על תרופות ממש מצילות חיים לחולים, חולים במסות גדולות שיש להם מחלות כרוניות. אנחנו מדברים על לב, מחלות לב, מחלות סוכרת, חולים שממש צריכים משאפות אסתמה. כל הדברים האלה צפויים להיכנס בימים הקרובים, ומי הציר הלוגיסטי מואב לפעולה הזו, זה לא פחות מהצלב האדום. בישראל, אגב, אם תשים לב, לא נותנים קרדיט בהודעה הזאת שיוצאת מטעם לשכת ראש הממשלה לצלב האדום. יש כעס מאוד בצד ישראל, כעס מאוד גדול בצד ישראל על הצלב האדום, אבל מהצד השני נותנים קרדיט גדול מאוד לקטרים. אומרים, קטר היא זו שהצליחה בסופו של דבר להיות אפקטיבית. בפעם השנייה, בפעם הראשונה הביאה לעסקה לשחרור חטופים, בפעם השנייה היא מצליחה לשכנע את חמאס אפילו ללחוץ עליו. ده بيشكروا قطر. تخيل بقى حضرتك, شوف انا المقدمة النهاردة بكلم حضراتكم على انه احنا تنازلنا بخطرنا ومجبرين عن دورنا وتأثيرنا الاقليمي من سنة 79. تنازلنا عن ده, بيسقط حاجة في حاجة, حاجة في حاجة. حرب الكويت والعراق عملت لنا منظر كده وشوية, عشان احنا كنا المحلل بتاع الامريكان, والقصة اللي حضرتكم فاهمينا, واسقطت عنا الديون. لكن من سنة 79 ونحن نتراجع بشدة, ولم يستطع اي حد من الاشقاء العرب ان يملأ هذا الفراغ, مهما بلغت ثروته, مهما بلغت طواطئه زي ابن زايد مثلا, ولا ثرواته زي السعودية, لم يستطع اي احد انه يملأ هذا الفراغ. شوف انت في تلك المفاوضات من اول طوفان الاقصى, اي شيء مفاوضة حقيقية توزن بقسطات العدل ومحتاجة تليق فيها, لازم مصر تستبعد منها. مصر السيسي طبعا لازم تستبعد منها. لا احد يثق في تلك العصابة, لا احد يثق في تلك العصابة. في اخبار عاجلة, سرايا القدس استهدفنا بصاروخ موجه حشدا لأليات وجنود العدو في جبل الرس شرق جباليا. متحدث باسم مجلس الامن القومي الامريكي, اذا توقف الحوثيون عن هذه الهجمات فسنراجع تصنيفهم منظمة ارهابية. يعني لو غسلوا رجليهم وشربوا اللبن وسابوا الحاجات دي, هنتراجع عن تصنيفهم منظمة ارهابية. امريكا هتموت, مش عايزة, لا عايزة تصنف دول ارهابيين ولا امريكا عندها كوارث فوق ما نتخيل, ونايمة بربع عين ومفتحة عندها الصين وروسيا وكوريا الشمالية, يعني حلف ما يعلم بيه لربنا, والكل بيخلص مخططاته بينتظروا اللحظة. لكن تروح فين الشمس من عقف الفلاح؟ تدبير ربك, تدبير ربك. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع, إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. شوف مكر ربك أكبر من أي شيء. أدوية جديدة ما كانتش موجودة في غزة هتدخل ضمن تلك الصفقة. להכניס תרופות, אבל זה לא קורה בחינם מואב, כי מהצד השני אפשר לקרוא לעסקה הזאת תרופות תמורת תרופות, הומניטרי תמורת הומניטרי. לא רק שההיצע של התרופות שנכנס היום לעזה יוגדל, אלא גם מגוון חדש או תרופות חדשות שישראל סירבה להכניס לעזה מאז תחילת המלחמה, ייכנסו לרצועה במסגרת העסקה הזו. אז התרופות ייכנסו בימים הקרובים, צפוי להיות מבצע לוגיסטי לא פשוט בכלל. حسبي الله ونعم الوكيل في هذا الإجرام. كل هذا الإجرام اللي بيعددوه احنا رفضنا واحنا ما ندخلناش، كل ده بتواطؤ عربي بالكامل، تواطؤ عربي بالكامل بالكامل. ورؤوس حربة هذا التواطؤ للأسف الشديد مصر والسعودية والإمارات، للأسف للأسف. والباقي كل مشترك في الأدوار، لكن لا شيء يعلو فوق نجاسة تلك الأدوار الثلاثة، مصر والسعودية والإمارات. دكتور موسى أبو مرزوق القيادي في المقاومة حكى تفاصيل الصفقة من أول لحظة وخطة إسرائيل اللي رفضوها، وحقيقة كالعادة بفضل الله دايما بتبقى البيانات أو التصريحات اللي بتنزل من المقاومة دقيقة جدا وصادقة ولا تحتمل أي تشكيك، على عكس تماما جيش الاحتلال. موسى ابو مرزوق نشر وكتب قال لك تقدم الصليب الاحمر بطلب تقديم الدواء لاسرى الحرب عند حماس، وكانت 140 صنفا فوضعنا عده شروط، واحد مقابل كل علبه دواء 1000 لابناء شعبنا، وده وافق عليه جيش الاحتلال، توفير الدواء عبر دوله نثق فيها، وده حصل بقطر. رغم ان اي يعني اي حد ضايق يقول لك يعني مع كل الاحترام والتقدير لقطر طبعا، يعني احنا اللي ملاصقين، احنا القضيه قضيتنا والقصه قصتنا، لكن الميزان عندنا بقى مكسور. يضع الصليب الاحمر الدواء في 4 مستشفيات تغطي جميع مناطق قطاع غزه بما فيها ادويه الاسرى، ادخال مزيد من المساعدات والغذاء، منع تفتيش شحنات الادويه من قبل جيش العدو. طلبت فرنسا توفير الدواء فرفضنا لعدم ثقتنا بالحكومة الفرنسية موقفها الدعم للاحتلال ووقوفها أمام طلبات شعبنا بالحرية والعودة، ونحن من طلب من الأشقاء في قطر توفير الدواء لثقتنا بهم فوافقت مشكورة. نتنياهو يكذب مرة أخرى ويخدع شعبه مرة أخرى، فنحن من حدد الكمية والوسيط وآلية التوزيع وإيصال الدواء لشمال غزة رغم المنع والرفض الإسرائيلي منذ 100 يوم.